السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة رندة أم معاذ. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بجميع المتتبعين سواء في داخل المغرب أو خارج المغرب. اليوم إن شاء الله كيف ما كتشوفوا عندنا تشكيلة جديدة ديال جليبات ديال البنيات بالرندة وبالطرز البرازيلي، وبطبيعة الحال موديلات جداد سواء في الطرز أو اللوينات. كيف ما كتشوفوا معنا هاد اللون bleu ciel خفيف بحال هكا بهاد الطريزة جديدة ديال هاد la robe كيف ما كتشوفوا بحال هكا، شكل مختلف بدوك السليل. ندوزو اللون الثاني اللي كتشوفوا كيف ما هكا rose indien، اللي هاد اللون عليه اقبال بزاف وكيعجب بزاف البنيات، وبطبيعة الحال الوالدين ديالهم كيعجبوهم هاد اللون بزاف. كما كتشوفوا rose indien هكا عندنا البليغة تحت الطلب سواء تكون عالية ولا plat ما كاينش مشكل، بحال كيف ما كتشوفوا حتى هي بالدرس المغلف باللوان على طول الجلابه مع فتيحه صغيرة حتى هي بالدرس باللوان على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا بالطرز البرازيلي، الطرز بهذوك الوريدات وبزاف les motifs كيكونوا مختلفين على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. دابا غندوزو للون التالي، هاد اللون واحد لون bleu ciel كيف ما كتشوفوا هكا خفيف حتى هو بالبليغه ديالو بالباندا. جليبات ممكن نخدمهم سواء بالبلغه او لا بالبلغه حسب الطلب. كيف ما كتشوفوا اللون ديالنا كيفاش كيجي، تناسق الالوان كيجي انيق ورائع. الموديل ديالنا عندنا هاد اللون rose خفيف مع الاضاءة ما جاش كيبان بحال مظلم شوية، ولكن هو راه rose خفيف زوين كيف ما تشوفوا. هو حتى هو بهاد ال motif بحال هكا باللوينات اللي كيواتيو لينا الثوب ديالنا بالضرس في الكميمات بحال العادة، دريس مغلف على طول الجلابه. الفتيحه باللوينات، يعني كاينين الوان مختلفة، يعني تختاروا اللون اللي بغيتو والشكل اللي بغيتو. بالنسبة للبنيات الصغار كندير لهم هاد الباندات بحال هكا الصينطات كيكونوا في اللون كيكونوا زوينين، كتحكمي اولا تسدي ولا تحلي البلغه بالقياس ديال البنية، ماشي بحال لاستيك كيجي مزير عليها. هاد اللون كيف ما كتشوفوا هكا blanc cassé مخدوم بجوج تلوينات marron blanc cassé وال dégradé الالوان ديالهم فقط، ما كاينش يعني شي لون اخر داخل. والباندا كتكون على حسب بنيه صغيرة كتكون هكا باندا دايرة ماشي باندا صغيرة اولا بابيون باش كتجيها في الشعر ديالها. شفتوها مخدومة هذه براندات المربعات باللوينات حتى هي، والضرس ديالنا حتى هو بزوج الالوان. دابا ندوزو اللون التالي، لون ازرق خفيف بحال لون الجين تقريبا، رائع جدا في اللبسه ديالو، في اللون الالوان انيقين مختلفين، اللون ما ضيعش بزاف يعني زوين بالنسبة اللي كيبغي شي حاجة تكون مختلفة وما ضيعش بزاف. عندكم هذا اللون حتى هو لون غزال بزاف، كيجيو مع اللوين مفتوحين كيواتيو وكيمشيو معاه، حتى هو مخدوم بالضرس المغلف على طول الجلابه الفتيحه والكميمات. ندوزو دابا اللون جديد اللي معنا، واحد لون orange زوين خفيف كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل الجديد ديال الطرز البرازيلي مختلف، مخدوم براندات المربعات بضريس خفيف في القب والكمام، مخدومة بلون واحد لون في اللون، مع هاد الباندا ديال الراس ماشي ديال الشعر كتجي على الراس كامل كما كتشوفوا بهاد البابيون. البليغة حتى هي نفس الشيء كيف ما كتشوفوا شحال كبيرة بزاف ديال واحد الكتكوته. كيف ما كتشوفوا هذه هي الجليبه ديالنا بهاد اللون كتجي انيقه، اللون orange رائع كيف ما كتشوفوا. الخدمة ديالنا خفيفة و simple في القب والكمام، اما الوسط راه معروفة راندة المربعات كيفاش كتجي زوينة وانيقه. دابا ندوزو للون الثاني الاحمر، يا الاحمر شفتوا اللون ديالنا الاحمر كيفاش داير، هذاك الاحمر زوين كيجي انيق ولونه راقي مختلف. اللون الاحمر اللي كيكون احمر foncé زوين كيف ما كتشوفوا هكا بال motif ديالنا باللوينات بالطريزات مختلفين، الشعر وال décoration ديال الشعر اولا الوريدات على حسب اللون وعلى حسب ال motif. كيفاش كتجي بحال هكا، مخدومة براندات المربعات على طول الجلابه، ضريس خفيف في القب والكمام. البليغة ديالنا حتى هي نفس الطرزه، وعندنا الباندا ديالنا كيف ما كتشوفوا الجلابه ديالنا هكا مخدومة. شفتوا الراندا كيفاش دايرة، اتقان، فتيحه حتى هي ضريس خفيف. الجليبه ديالنا كتكون على هذا الشكل، شفتوا كيفاش دايرة بالخدمة ديالها. دابا ندوزو للاخضر. يا الاخضر كيف ما كتشوفوا واحد الخضر خفيف، كيف ما كتشوفوا الطريزات ديالنا الطرز البرازيلي بحال هكا، الوريدات كيفاش مخدومين، العريشات، الشعر كيف ما كتشوفوا الطرزه كتكون انيقه، كتكون معمره الجلابه بالضريس باللوان في القب وفي الكمام. الضرس المغلف على طول الجلابه حتى هو باللوان كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل. حطيت لكم اختيارات كثيرة باش اللون اللي عجبكم. ها هو الموديل ديالو، تقدروا تطلبوه عبر واتساب للتواصل لاي لون واي موديل عجبكم واي خدمة. الخدمة ديالنا كتجي على هذا الشكل. ندوزو دابا لواحد اللون غزال بزاف كيف ما كتشوفوا، غزال ديال بهاد الطرزه حتى هي مختلفة، شفتوها في الباندا، كاين الباندا والبليغه ديالها مخدومة براندات المربعات وبضريس بالحبكه وبسنينات، مختلفة في الخدمة ديالها بالبليغه ديالها. كيف ما كتشوفوا البليغة كتجي حتى هي مقاده ومزيانه، وبراندات المربعات مخدومة على طول الجلابه، والفتيحه صغيرة مع الضريس صغير. ندوزو دابا اللون الموالي. كيف ما كتشوفوا عندنا جليليبه في الموف بحال هكا، بهاد الطريزه ديال هاد البنيته بحال هكا بالبليغه ديالها، مخدومة براندات ال gourmette وبضريس خفيف كما كتشوفوا الباندا ديال الشعر هكا حسب الطلب. gourmette، راندات ال gourmette مخدومة على طول الجلابه، والفتيحه صغيرة حيت ديال واحد الكتكوته ما شاء الله الله يحفظها. كيف ما كتشوفوا كتجيب على هاد الشكل. هاد الجليبه ديالنا حتى هي بطرز مختلف واللوينات، جميع الالوان اللي كيسولوني على الالوان، اي لون بغيتوهم سواء كاين في الفيديو او لا ما كاينش، جميع الالوان متوفرة. نمشيو للون الموالي اللي كيف ما كتشوفوا هاد اللون رائع جدا، كيجي ما بين الصفر والخضر، كيجي dégradé واحد درجه ديال اللون بحال هكا تقريبا بيناتهم. كيف ما كتشوفوا البليغة ديالنا بالطريزه نفس ال motif، عندنا جليلبه حتى هي باللوينات، براندا طرز المغلف، الباندا ديالنا كيف ما كتشوفوا بحال هكا. عندنا الطرز البرازيلي كيف ما كتشوفوا كيفاش دايرة الطرزه ديالنا، les détails صغيرة غيبانوا لكم كيفاش مخدومين كيفاش غاديين انيقين. وبالنسبة اللي كيسولوني راه انا كنخدم بال crêpe de soie، كريب ديال كوريا، يعني الكريب الممتاز، كتجي فيه الخدمة غزاله وكتطلع زوينة. عندنا هذه فيها الفتيحات في الجناب، بزاف كيسولوني على النوع الثوب اللي كنخدم به، كنخدم بال crêpe de soie يعني la meilleure qualité. شفتوا هذه ديال البنية تبارك الله كبيرة شوية ما شاء الله، فتيحه في القب كما كتشوفوا ال finition ديال القب كيفاش غادي، finition ديال الجنب، كلشي يعني كنخدمهم كاني كنخدم جليبه ديال بنيه كبيرة تبارك الله اولا مرة كبيرة، خاصها تكون مفينيه مخدومة من A تل Z، يعني تكون ممتازة في كلشي. ولون جديد كيف ما كتشوفوا معنا هذا الموف خفيف تقريبا قريب اللون اللي خدمت من قبل، غير هذا كان بطريزه وحده، هذا بجوج بطرز البرازيلي مخدومة براندة المربعات، حتى هذه ديال البنية ما شاء الله كبيرة شوية كيف ما كتشوفوا بالبليغه، راندة المربعات مخدومة على طول جلابه، فتيحه صغيرة في الوسط بضريس خفيف. ضريس خفيف في القب وفي الكمام. هذه مخدومة اللون في اللون، ماشي بحال اللي قبل كانت كيكون الضرس المغلف باللوان، هذه كيكون اللون في اللون حسب طلب الزبون كيفاش كيعجبه يكون اللون في اللون اولا الوان متعددة. كيف ما كتشوفوا الجليبه ديالنا كتجي على هذا الشكل، كتجي انيقه، والباندا ديالنا بطبيعة الحال. غندوزو دابا اللون الموالي، واحد اللون bleu ciel هو هذا كيف ما كتشوفوا، مخدوم بهاد الراندا المربعات، طريزه جديدة كيف ما كتشوفوا بحال هكا. هذيك la robe ومع الشابو مع هذوك الوريدات كتجي انيقه مختلفة. Les papillons، الباندات اللي على حسب بابيون، على حسب الاختيار، كل واحد كيفاش كيبغيها. شفتوا الجليبه ديالنا كتكون على هذا الشكل، الضرس ديال بالحبكه بالسنينات، finition الجلابه ديالنا شفتوا كيفاش كتكون الخدمة شاكرة راسها. بقات لينا غير هاد الجليبه اللي معنا، و les motifs مازال جداد مازال كاينين، هي هذه ديال بنيته تبارك الله ما شاء الله كبيرة. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ما نطولش عليكم، والسلام عليكم حتى الفيديو جديد.